كانوا يدينوا اسرائيل اللي راها تضل تقتل في الفلسطينيين. ما عندهمش ناس مجردين ابرياء، يوميا الموت، يوميا الموت. والاتحاد الاوروبي تحرك ولو بكلمه. واش دخلهم فينا احنا؟ واش احنا رانا في القمع؟ رانا عايشين في بعضنا بعض. 9 شهور والمسيرات ماشية في الجزائر ولا قطرة الدم، وتحت الحماية نتاع الجيش الوطني الشعبي وتحت الحماية تاع مصالح. حداهم تما هذوك السترات الصفر ولا واش اسمهم، gilets jaunes. واه، كل سبت، كل سبت التكسار، المجاريح، الدم، الحريق. ما يدينوش، لا يدينوا الجزائر. الجزائر قعدت اليوم هنا شوكة ويموتوا بالفقعة من الجزائر. ما.